ايوه خلاص ركز. الله يا بطلي. 27 hearts beat. السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد. اليوم معي محمد فايروس ودحوم KSA. يا هلا بالشباب. هلا هلا. اليوم جايب لكم map تكمله ال map قديم. okay لا ترقص لا ترقص لا ترقص عشان ما يبدا ال map. okay ابشر ابشر. اليوم جايب لكم تكمله لل map اللي لعبناه كلنا مع بعض، فاللي ما شافه يطلع لكم في اخر المقطع باذن الله. يفضل انكم تشوفونه قبل، ما ادري هو تخريب القصة ولا لا، يعني لازم اني اشوف المقطع الاول ثم اشوف المقطع ولا لا. راح نلعب الحين ونشوف، وقبل ما نبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين. خلونا نوصل 600,000 اقرب وقت، يعني كذا على السريع، ما انه وصلنا 500,000. Code Shop VSL مرة سهل يعني. شكرا شكرا شكرا. العالم هذا ايش اكيد ناس جاهم من جولة بيضاء يوم حطوه وطلعت في ال shop بعد من قوة. شوف حصلت، شوف حصلت ابليسك. لا شوف انت نظاره بلون ثاني بعد. ما عندي skin نادر انا، هذا special. لا حد يرقص يعني من الكون شبي هذا اكيد شبي ذا. لا حد يجي لا حد يجي. شكرا لكم جميعا اللي حطيت الكود، وباذن الله في اخر المقطع راح تشوفون اعلى فئتين من المنتسبين. وخلونا نبدا في المقطع او نبدا في ال map. يقول لك ارقص ارقص كذا راح يبدا. okay بسم الله ابدا. اها الوين طقم مع لبسك. okay هذه بدايتها المس يعني هذه اخرتها. اي والله مو المس. okay هلا ها هلا. نط. لا وصلنا خير، جزا الله خير. لا تكفى لا لا. حلو هو اللي بالعيال. والله فكرة جديدة يا اخي. لا ده يحط كذا لحمة. ايوه ايوه بنط بلكين. اهلين. والله انها ضبطت بس يعني لعل وعسى. ايوه اصبر والله ترى تضبط. يا هو والله لا اسويها، والله لا اسويها. خلنا نشوف هذا، خلنا نشوف اخرتها. دحين خلصت انت؟ من زمان. طيب شكلك شلون؟ يا والله easy easy easy. اصبر عرفت كذا والله كذا. حلو. اوه تنط، لا تلزق. okay يا ساتر يا رب. دحوم لا تضحك، شلون هذه؟ ركز هنا هنا. لا يا والله عادية، امشوا سيده. ايش فيكم تنقزون على الجنب كذا؟ اسهل شيء الجنب عشان نشوف المسافة. الأخيرة على طول نقزة واحدة، من الثانية للأخيرة اتوقع، ما ادري من الثالثة. حشرت نفسي. okay هذه الحين تركض ترجع ورا تركض وتنقز عادي. بعدين بعدين عادية نفس قبل شيء، عادية واحدة ورا الثانية الثالثة نفس. يرحم ما لمست والله ما لمست والله ما لمست يا اخي. هذه شوف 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 نطة نطة عادية كذا على ورا على ورا. شكرا لك. العفو والله. قاعد يشرح له هذا ويش هذا؟ هذا فلفل. انت رحت هنا دحوم؟ لا لا. ليه رايح هناك؟ ما في حل عندك، ما في حل على طول. بصقع في اللي فوق. اي على طول سيده على هذه نفس نقزات اللي قبل. ايوه خلاص ركز. الله يا بطلي القام محمد. المرحلة الثانية بتكون في أربع أرقام مخبيها في غرفة، لعلك تعرف ايش ال password تحطه وتنتقل المرحلة اللي بعدها. بسم الله. أربع أرقام. هذا لعبتي، هذه لعبتي. أنا بروح ورا البيت. okay هنا الأرقام، هنا الأرقام. okay وينها؟ لا لا هنا تكتب الأرقام. ما في ولا رقم يا شباب. وين اللي هذا؟ كله جوا البيت شكله. داخل البيت. اتوقع داخل البيت. احد شاف منكم رقم؟ okay في 9. كيف لقيته؟ شكله كبير ولا تحت الدرج؟ تحت الدرج واحد مكتوب كتابه فوق في الهواء. اول رقم واحد. اصبر اصبر وين واحد؟ وين واحد؟ خلينا نشوف هنا شكله. فوق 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 فوق. okay الدور الثاني. شكله الثاني. انا لقيت 4. اصبر وينه؟ 4 1 9 1 9 شيء 4 شيء 4 4 اخر رقم محطوط نقطة على انه اخر شيء. 1 9 شيء 4. okay 5 في 5 هنا. 1 9 5 4. لا دقيقة دقيقة 1 9 4 5. كيف؟ انت تقول اخر رقم. 1 9 مالك مالك 1 9 4 5. 1 9 4 5. Okay. تقديم واحد اول رقم؟ اي واحد. لا ما اتوقع يا عيال. انت تقول اول لا رقم. لا دقيقة. قبل اخيرة قلت لك 4 قبل اخيرة. لا طيب 1 9 4 5. يا عيال اسمعوا، 4 جنبها نقطة، 9 1 جنبه 3 نقاط. اي يعني 1 اول واحد، فهمت؟ اي و9 جنبه نقطتين. والخمسة جنبها كم؟ 5 نقاط. 5؟ اوه 4 نقاط. yep بعد هي الاخيرة. Okay. وينها؟ Okay هي الاخيرة. 5 1. لا 1. لا لحظة يا عيال، انا عرفت الحين، عرفت. 9 جنب نقطتين. اي لا 4 5 يا عيال. 4 9 1 4 9 1 وناقص رقم وبعدين 5 4 1. وخر. اوه فتح. كم حطيت؟ 5 الاخيرة كانت. طيب 9 1 4 5. والله ما ادري ايش صار يا عيال، بس اهم شيء احنا Okay. يقول كنتوا اثنين كل واحد يروح يروح زر، واذا كنت واحد تروح يسار، واذا كنتوا اكثر من اثنين واحد يروح يمين والباقي يسار. Okay انا بروح يمين. ها كاتب لي اللي بياكل. انا كاتب ما قريت انا، بس ايش مكتوب؟ في شيء زي كذا، عارف كذا. خويك لازم يشرح الارضيات اللي تمشي عليها. Okay زي. لا الالفاظ كذا، الله يعطيك العافية. اسمع، اول شيء في النص، اول مربع في النص. Okay بعدين زاوية يمين ولا يسار؟ يمين، بعدين يمين. زاوية يمين ولا يمين؟ يمين، زاوية يمين. Okay بعدين في قدامك بعد مربع ثاني، يعني امشي خطوة قدام. ايه مربع كامل قدام. بعدين زاوية يسار. زاوية يسار. بعدين زاوية يسار ثانية. زاوية يسار ثانية. بعدين زاوية يمين. زاوية يمين. زاوية يمين. زاوية يمين. بعدين قدام. Block قدام. زاوية يسار. زاوية يسار. زاوية يسار. زاوية يسار. صمد. اوه لازم ننطها من هنا. Okay Easy، فتحنا الباب. هذا نيون يا عيال. لا تكفى والله. وين؟ ما اعرف اسويها وانا واقف، كيف اسويها وانا ذا؟ يا عيال طحت انا ما مت. اسوي respawn. لو سويت لي surprise. كنت وراك والله. ديم فكرتها اول مرة اشوفها زي كذا. كل الافكار اول مرة اشوفها يعني تقريبا. Okay لازم نحتريها الحين. عيال انا اساسا نيون ما اعرف له. امشي على الاطراف يا محمد، يمكن ما يصيدك ال zone، جرب. لا يصيده، لا يصيدك. اي والله صادني، لا اصيده بس. يا رب الله. Okay خلينا نحتري محمد. نعدي هذه لان بنتهاوش هنا، كل واحد بيطيح الثاني. خلينا نرقص على الصامت طيب لين يجي. انا اسمعها والله مشغلها. 2000 years later. ايوه الله عليك. امه ابلع. اخيرا يا الله. الله ياخذ كلهم. انا رايح فين؟ رجعت بالضبط البداية. يا ساتر. مرة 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 easy. فوق محمد، فوق. Okay. بقوة محمد. ها لا مو بهذه، مو بهذه، قدام على طول. والله على طول. والله توني اشوفها انا. والله توني اشوفها. تعال على طول هذه. مثلا. بس اسمع، اذا جيت عند هذه على الطرف، على الطرف و على فوق. Okay. ابشر دقيقة. يا توتر، قاعد يلعب. ايوه صح عليك، على فوق. بس يا عيال اسويها انا بنفسي. مرحلة السادسة ارقص. ها؟ What؟ Okay يا عيال. لا يعني لازم لحظة، لازم خلاص Okay بيض الله وجهك، انت رقص بيض الله وجهك. نكمل. ايوه امشي وراي. هلاوي طعم الهياط. راح ماشي، راح نروح نطقهم. والله الرام جامد. يشتغل. محمد الحين بيطيح اخر شيء. سويتها. ما اقدر اطلع انا. ما سالفة. شو هذا؟ بطاطيس. Okay. I believe I can fly. ها؟ لا المرحلة الثامنة. ها؟ وين اللعبة ذي؟ لا ولا في ال respawn. اها اشوى، على بالي بعيد الليفلات. لا والله لو كنت بعيد الليفلات انا. السلام عليكم. اوه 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 لا تكفى. عرفت ال level ذا؟ لا سريع ذا طاح شكله. خش يمين خش يمين. Okay تجلس. الكرة جت بسرعة، ايش فيه؟ وصلت يا شباب، وصلت. اوه هنا المرحلة العاشرة يسار يا عيال. انت بعدي ثنتين بس كنسل. ما في مرحلة في بالي فسويت هذه. اهم شيء الاعتراف، اهم شيء الاعتراف. الاعتراف بالحق فضيلة. اهم شيء ما حط شيء صعب، شيء ما حط فخاخ. الله ياخذ راسك. ليش مستعجل؟ ليش بيوقف؟ مو okay. هو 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 لا اصيل. دعوم GG. دعوم ليش تدفع دعوم؟ ها؟ خواطر. ايه. اوه اقرا فوق، اقرا فوق. YouTuber لعب مابات بيسلمهم. مبروك 500,000 يقول لك. الله يبارك فيك، اقطع بالله. ثاني واحد يبارك لي يا اخوي. رايك ال map؟ والله حلو، بس لو ينور بزيادة يكون افضل. بس انا اكثر شيء عجبني ان المراحل يعني جديدة وما تنرفز ذاك النرفز اللي ما تنرفز. والله معليش يا محمد، بس ما ساعة على مرحلة هذيك ترى. شوف انت ما اي صح خلاص. المهم ما نبغى نفتح سالفة. المهم بس هيك بطل اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. يا ريت ما تنسون زر ال like واشترك في القناة اذا كنتم مو مشتركين. ومحمد متنرفز، ايوه ارقص من حقك الحين، من حقك. انا برقص سكاتي كذا فبس. اشوفكم على خير، سلام.